تخيلوا وياي مدينة بينيد بأوريغون، هاي المدينة اللي كانت مضرب مثال بالأمان والهدوء، مدينة تعيش على إيقاع السكينة، نسبة الجرائم بها شي كاد يكون معدوم، جامعتها سنترال أوريغون كومنتيني، بها أكثر من 10,000 طالب، أمنها كان يطمن كل أهلها وزوارها، الطلاب يروحون ويجون بكل راحة، الآباء والأمهات يدزون أولادهم وبناتهم للمدينة وهم مرتاحين، كل اللي يتوقعون إن هم بإيد أمينة، بس شي يصير لو هذا الأمان اللي كانت الناس توثق به يتحول للكابوس؟ شي يصير لو وجه الابتسامة اللي نشوفه كل يوم يختبئ ورا وحش بهوس قاتل؟ هاي قصة طالبة اختفت بظروف غامضة، أو رجل كان يشتغل حارس أمن كان المفروض إنه يحميهم لكنه تحول إلى قناع للشر المطلق. هاي قصة كاي سوير. كاي سوير كانت طالبة من مدينة بينيد اللي تربت على ترابها وعاشت كل سنين عمرها بها. كانت من عائلة كبيرة بها تفاصيل حلوة، أهلها انفصلوا وكل من الزوج مرة ثانية، بس هذا ما أثر على حياة كاي، بالعكس كانت هي النور اللي يجمع العائلة كلها. كانت الأخت الكبيرة ل5 أخوان، وكل مناسبة عائلية كانت كاي بها هي الروح والفرح. كانت مسجلة بقبيلة شان ريفر سو بجنوب داكوتا، وما كان هذا مجرد تسجيل على الورق، كانت حفيدة حفيد الزعيم جوزيف فوريبر، وهذا الشيء اللي ينطيها جذور عميقة بتاريخ أمريكا الأصلي. بسنة 2016 كاي بعمر 23 كانت تشتغل مساعدة أسنان بمجتهد واجتهاد بعيادة أوبري دينتال، ومو بس هيك قررت ترجع للجامعة وتكمل دراستها بكلية سنترال أوريغون. كانت عايشة يم الجامعة ويا حبيبها كاميرون، علاقة صار لها 2 والكل كان يتوقع انه راح تنتهي بالزواج. كانت عائلتها تشوف لها مستقبل مشرق وياه، وكل شيء كان يبين انه الايام الجاية راح تكون احلى. من الاخر جاي كانت بنت مثالية الكل يحبها والكل يتمنى لها الخير. يوم 23 تموز 2016 كانت ليلة صيف حارة، جاي قررت تطلع تحضر حفلة توديع عزوبية بوسط بينيد، لبست فستانها الاسود وبوتها البني، وطلعت يمكن كانت تدور على ليلة تفريغ طاقة، ليلة مليانة ضحك وانسة. اصدقائها وحبيبها كاميرون يتذكرون بعدين الجنطة الخضراء اللي كانت شايلتها ذيك الليلة، جنطة عادية يمكن ما تفكر بيها، بس بعدين راح تصير دليل مهم. من جاي طلعت بذيك الليلة الحارة ما حد كان يتوقع انه ما راح ترجع للبيت، ورا ما زارت كذا بار وشربت كذا مشروب. صديقة جاي لمحتى ترقص ويا رجال مو حبيبها كاميرون. هاي اللحظة، هاي النظرة العابرة يمكن كانت الشرارة الاولى الكابوس قادم. بالساعة 12:04 بالليل جاي اتصلت بكاميرون وطلبت منه يجي ياخذها. من وصل بدت عركة بيناتهم بالسيارة. كاميرون كان قلقان من تصرفات جاي المتهورة، يمكن حس اكو شي غلط او كان مجرد قلق طبيعي على حبيبته. قبلها بيوم جاي دزت رسالة لابوها انه هي مشغولة وتحاول تفهم الامور وانه هي بشوية حفرة. هاي الرسالة كانت مثل الاشارة المبكرة لضغط داخلي كانت تعيشه. جاي العركة زادت حدها، ومن وصلوا شقتهم بالساعة 12:14 بالليل كاميرون اقترح على كاي انه تاخذ وقتها وتهدأ، يمكن حتى يتفاهمون بعدين براحة. هو صعد فوق للشقة ينتظرها، متوقع انه راح تجي وراه بعد دقائق. كاي كانت من هاي النوعية اللي تسوي هيك، من تصير الامور حارة تطلع تتمشى حتى تروق، والحي اللي كانوا عايشين بيه كلش امن، ما حد يتوقع يصير بيه شيء. بس بالساعة 12:24 بالليل جاي ما رجعت. كاميرون ظل باله، نزل يدور عليها بس ما كانت موجودة. بالساعة 12:30 دزلها رسالة: وينك؟ عافية تعالي للبيت خلينا نتفاهم. بدأوا يتعاركون بالرسائل شوية، بعدين كاميرون قال لها انه لا تسوي هيك اشياء وياه، واعتذر عن كونه ضايج من اجى اخذها، وكان يتوسل بيها حتى ترجع، وكان يدور عليها بكل ياس، بس هي ما كانت تريد تحكي وياه. اخر رسالة دزتها الى بالساعة 1 بالليل، كانت تتشاغل لانه هذا هراء، مع السلامة التليفون راح يطفي. هو رد جاي: عافية. هاي الكلمة الاخيرة عافية كانت مثل صيحة يأس، الروح غادرت بالفعل. كاميرون ما لقى جاي ذيك الليلة، بالرغم انه هو دور بالشوارع القريبة من شقتهم. بالاخير فكر انه هي دا تاخذ ليلة استراحة حتى تصفي بالها، او رجع للبيت متوقع يسمع منها خبر الصبح. بس الصلح اللي كان منتظره بشدة كان مقدر ما يرجع يصير. بصباح يوم 24 تموز كاميرون قاعد لقى صفحة جاي من السرير فارغة بشكل مقلق. بالساعة 9 الصبح حاول يتصل بيها بس ما جاوبت. راح البيت صديقتها ومتأمل انه جاي راحت لهناك. سيارة جاي السوبرو امبريزا كانت واقفة بنفس المكان اللي تركتها بيه قبل يوم، بس جاي ما كانت هناك. كاميرون ادرك ان الموضوع اكبر من مجرد زعل. بهذا الوقت قرر يتصل بال 911. جولي ام كاي كانت مدركة لخطورة الوضع، قالت للشرطة انه كاي كان عندها تاريخ من الصرع، وهذا الشيء كان مهم حتى الشرطة تتعامل ويا حالتها بجدية اكبر، مو مجرد حالة اختفاء عادية. هذا يعني انه الشرطة ممكن تتعامل ويا حالتها بجدية
بدلا من انتظار يوم او يومين لعودة كاي من تلقاء نفسها. بالرغم من انه كاي صار عنده نوبة واحدة بس قبل سنوات عديدة والحالة كانت مدارة بشكل جيد، الا انه جولي ما حست بالذنب من المبالغة، كانت تدري بداخلها انه شيء شرير صار لبنتها. اول 48 ساعة هي الاكثر اهمية لتحديد مكان شخص مفقود. غريزة جولي الامومية قالت لها انه اكو شيء كلش غلط، شيء اكبر من مجرد زعل او ضياع. بينما استمر البحث عن كاي سوير، للاسف جولي راح تثبت صحة شكوكها بطريقة مرعبة. الشرطة حكت ويا عائلتها كاي واصدقائها كاميرون كحبيبها والشخص اللي كان ويا كاي باخر لحظاتها قبل اختفائها كان تحت الاضواء، بس الضباط سرعان ما استبعدوا الملازم ديفو لويس، اعتقد انه كان صدق ما كان يعرف وينها. بعدين حكوا ويا الغريب اللي كاي رقصت وياه بالبار، هل هي رجعت حتى تلتقي بيه بعد عركته ويا كاميرون؟ كانت نظرية مغرية. الرجال اعترف انه كان يتغازل بكاي، بس انه اصر انه ما شافها مرة ثانية بعد ما طلعت من البار بدون اي ادلة او مشتبه بيهم. الشرطة تحيرت لربما اختفاء كاي كان اختيارها الخاص فعلا، هل كانت تاخذ كم يوم بعيد حتى تفهم الامور مثل ما قالت لابوها. الاختبار اللي قرروه كان الانتظار يشوفون اذا تطلع للدوام باليوم اللي بعده. كاي كانت مكرسة لوظيفتها كمساعدة اسنان، فاذا فاتت يوم الشرطة واحبائها ممكن يتاكدون انه هي بمشكلة. بصباح يوم الاثنين 25 تموز اشرق الوعي المرعب انه كاي لا تزال مفقودة. بنفس هذا الصباح امرأة ثانية باوريغون استيقظت على كشف ايزابيل بون. لارا كانت شرطية مبتدئة، قضت عطلة نهاية الاسبوع عادية ويا زوجها ادوين لارا. ايزابيل كانت تحاول تسترجع الاحداث اللي صارت بذيك الليله. كان اكو شيء مريب بصباح اليوم اللي بعده، الامور تغيرت. ايزابيل شكت انه اكو شيء غلط من خرب روتينهم الصباحي. زوجها ادوين رسم صوره حيه للذنب والذعر، ووصف لزوجته حادث مروع ادى انه ضرب امراه بسياره امن جامعي بالخطا. هو ذعر وخفى جثتها. ايزابيل كانت محتاره، ليش واحد يخفي دليل حادث مأساوي؟ بعدها اعترف لزوجته. ادوين اخذ سلاح خدمته وساق وراح، تاركها تقلق انه ممكن يسوي شيء يأذي نفسه. بالساعة 11:52 صباح يوم الاثنين 25 تموز اخذت مخاوفها للشرطة وبلغت عن اللي قاله لها زوجها. بناء على ادعاءات دوين الشرطة دورت بممتلكات الزوجين، اكتشفوا كيس نفايات باغراض نسائية بحديقة لارا، بالضبط مثل ما قال لإيزابيل. هاي الاغراض تضمنت جنطة خضراء غارقة بالدم وبطاقة هوية تعود لشابة مفقودة كاي سوير. لقوا ايضا كتل شعر اشقر مليئة بالدم وصخرة ايضا ملطخة بالدم. هنا صدمة الشرطة، كان عندها سبب مقنع للشك بقصة لارا اللي نقلتها زوجته. ولازم قال بعض الناس يغادرون مكان الحادث لانهم خايفين بس يرجعون بعد فترة قصيرة لو شي هيج، بس هذا هو اللي سواه ايد. وهنا بحديقة لارا الخلفية كان اكو دليل يوحي انه سيارته مو كل اللي ضربت كاي بيه. الصخرة الملطخة باللون الاحمر تم تكييسها كسلاح جريمة قتل محتمل، واختفاء كاي سوير تحول فجأة للتحقيق بجريمة قتل. المشتبه به الرئيسي ما كان له وجود، بس بالحديقة الخلفية كان اكو دليل اضافي على العقل المضروب والمريض اللي ممكن يرتكب هي الجريمة. لارا درس العدالة الجنائية وكان اكو بوستر معلوماتي بياني عن القاتل او قطار السكة الحديدية متكئ على حائط الحديقة الخلفية. كان مشروع علم نفس جامعي. القاتل بقطار السكة الحديدية كان قاتل متسلسل مكسيكي نشط بزمن التسعينيات، كان يتجول ويصعد بالقطارات حتى يتجنب الكشف عنه، بينما يقتل 15 شخص على الاقل عبر الولايات المتحدة والمكسيك. بوستر لارا كان ملطخ بصبغ احمر حتى يقلد بقع الدم وبصمات الايد ويا صور بيانيه لاجسام الضحايا. سلاح اختيار القاتل بقطار السكه الحديديه كان اي شيء قريب من ايده، بما في ذلك الصخور الثقيله. كان التشابه مخيف مع الطريقه اللي تعتقد الشرطه هسه انه كاي سوير ممكن ماتت بها، وتلميح الهوس قاتلها المشتبه به بالقتل. هذا البوستر ما كان مجرد مشروع، كان نافذ على عقل مريض. الشرطه رجعت لايزابيل حتى تعرف اكثر عن شخصيتها. ادوين لارا سألوه اذا كان يشرب، لو عنده مشاكل بالغضب، لو كان عنيف باي وقت. قالت لهم انه هي وزوجها بطلوا يشربون من رجعوا للكنيسه، وانه لارا عمره ما كان عنيف وياها، الا انه لارا كانت عندها علاقه غراميه. كان عنده عائله بكاليفورنيا، كان يشوف امراه هناك، بينما ايزابيل كانت باكاديميه الشرطه. حسب ايزابيل هو توسل بها انه تسامحه، وكانوا يحاولون يحلون الموضوع، لكن زملاء لارا بالعمل حكوا قصه اكثر شر. من كان يداوم بامن الكليه كان يشوف صور عاريه النفس
عشيقته لزملائه، وورد انه كان عنده هوس بالجثث. هذا الشيء خلى طالبة واحدة تحس بعدم الراحة لدرجة انه رفضت تركب وياه بسيارة. ايزابيل رغم انه رادت تبقيه قريب، بعد ما عرفت عن العلاقة راحت ويا لارا بكذا دورية بعمله. كان يسوق عادة واحدة بسيارة امن الجامعة. شوف لزوجته مناطق بالمدينة كانت بعيدة عن الانظار، مختفية عن الرؤية العامة. كان يعرف الطرق الخلفية للمنطقة بشكل حميمي. بهذا الوقت الشرطة كانت تعرف انهم يبحثون عن جثة كاي، وبهاي المعلومات الجديدة كان واضح انه ممكن خفايا باي مكان. كان هذا دليل لتحديد مكان وفاتها. بس الاكثر الحاح هو ظهور القاتل نفسه، والشرطة ما كانت عندها اي فكرة وين ممكن يكون هرب، لانه ادوين لارا اختفى مثل الاشباح. ادوين كان يعرف انه هو بمشكلة. القصة اللي حكاها لايزابيل ما كانت متماسكة، وحتى لو الشرطة صدقتها راح يظل مذنب بجريمته. هو هرب، ومحاولات اليائسة حتى يظل حر ادت الى سلسلة جرائم زرعت الرعب عبر ولايتين، وخلت الكل يعيش بخوف وقلق. اول شخص يقع ضحية يأس لارا القاتل اندريا ميز بعمر 19 سنة. اندريا كانت تشتغل بروس دريس فورليس بسالم اوريغون، مدينة تبعد بضع ساعات شمال شرق بيني، بالساعة 8:45 بالليل. بعد ورا 12 ساعة متعبة ركبت سيارتها واستراحت للحظة على وسائل التواصل الاجتماعي. اخذت سيلفي حتى تنشرها على سناب شات، وكانت تقرا رسالة فيسبوك من صديق من ادوين لارا قرر يسويها ضحيته التالية. ايد كان مسلح بمسدس زوجته، شايل جنطة ظهر ولابس سترة مضادة للرصاص، وكأنه دي يمثل دوره بفيلم اكشن. دفع ايده من خلال النافذة اللي كانت مفتوحة لسيارة اندريا، وطلب منها انه توديه للمكان اللي يريده وتحت تهديد السلاح خوفا على حياته. ما كان عنده خيار ثاني غير تسوي اللي قاله. قال لها انه كان ينتظر بموقف السيارات الفترة، ينتظر امرأة يقدر يخطف سيارتها. حكى ويا امرأة حامل اللي تجاهلته ومتباهل اندريا، هي ما تعرف شنو كان ممكن يسوي لها. ادعى انه ضابط شرطة. قال الاندريا ما اعرف اذا سمعتي شنو صار للبنت اللي هسه قتلتها. اختفت تصرفات اللي كانت مليئة بالدموع اللي عرضها زوجته. صار عنفه مصدر سمعة وحتى فخر، رجل بلا ضمير وبلا رحمة. بعد ساعة لارا قال الاندريا توقف السيارة لانه كانت تسوق بسرعة كلش. قيدها المنظم السرعة وساق هو بنفسه، خايف انه يلزم بسبب سرعة السيارة الزايدة. استمروا لعدة ساعات لحد ما وصلوا الموتيل بجنوب اوريغون. اجبرها انه تتظاهر انه هي حبيبته ولازم ايدها، ومهددها انه يقتلها هي وموظف الموتيل اذا ما تصرفت وكأنه شيء طبيعي. هي بدت تبكي بشكل واضح، بس موظف الموتيل ما لاحظ اي شيء غلط وسمح لهم يدخلون للموتيل. بغرفة الموتيل قيدها الاطار السرير واجبرها انه تبلع حبوب منومة. حاولت بكل جهدها تبقى صاحية، خايفة انه راح يعتدي عليها وهي نايمة. فجأة رن منبه تليفونها. لارا خاف، متأكد انه احد يتصل باندريا حتى يعرف وينها. فكرت بسرعة وقالت له انه عندها مرض منقول جنسيا، وان المنبه كان يتذكر تاخذ دواها. بعد هذا هو ما تقرب لها، بس صار اكثر قلق بشأن المروحيات اللي تجي تدور عليه. غادر الموتيل واخذ اندريا وياه كدرع بشري. كانت بالعلم مرة ثانية، بس هل اندريا كانت بامان اكثر من الاعتداء او حتى القتل على يد خاطفها؟ كانوا راح يلتقون بضحية ادوين لارا الثالثة. سيارة اندريا كانت تسرب دهن، فلارا قرر انه هم لازم يسوقون سيارة جديدة بموقف سيارة موتيل جديد بويكا كاليفورنيا. مصور الحياة البرية اللي اسمه جاك ليفي كان دا يحمل اغراضه بسيارته. كان بالمنطقة حتى يلتقط صور للفراشات ويا رهينة اندريا وياه. لارا اقتحم غرفة ليفي وطلب منه بمفاتيح سيارة الرجال، بس ليفي رفض، وبدل من ذلك صاح للمساعدة. يأس من تجنب الكشف عنه او بدون شيء خسره. ادوين لارا اطلق النار على ليفي ببطنه. من ليفي وقع على الارض. لارا هرب ويا اندريا، ساحبه على الاقدام الى محطة بنزين قريبة. يحتاج سيارة جديدة حتى يكمل هروبه. لارا استهدف عائلة كانت واقفة هناك. نيما غافيني بعمر 17 سنة وجدته واخوه الاصغر. لارا رمى اندريا بالسيارة وبعدين خطف سيارة نيما تحت تهديد السلاح، وقال سوق لو اضربك نار. نيما خايف على حياته وحياة عائلته. ساق الرحلة المأساوية واستمرت، والشرطة كانت تلحق ورا لارا اللي كان دا يسوق بسرعة جنونية. اخيرا اقنع الموظف ان الشرطة ما راح تأذيه، فتوقف بسيارته. وبالساعة 7:01 صباحا يوم الثلاثاء 26 تموز تم اعتقاله بعد سلسلة جرائم مرعبة عبر ولايتين وقرابة 24 ساعة من الرعب المطلق. 5 من ضحايا الست كانوا على قيد الحياة حتى يحجون القصة. جاك ليفي كان بالمستشفى بحالة حرجة بس تعافى تماما، لكن كايلي سوير ما كانت محظوظة لهالدرجة. اثناء التحقيق لارا ظل على قصته الاولى، هي انه ضرب كاي اللي كانت سكرانة بالخطأ، بس المحققين هسه عرفوا انه هو هذا الصح. ظلوا يضغطون عليه للحصول على الاجوبة. اعترف بخنقها لاسكاتها، وبعدين اعترف بالاعتداء عليها. من اعتقد انه هي ماتت بالفعل كان يحاول يرسم صورة للذعر
والعفوية، بس الشرطة كانت تعرف أفضل. طول سلسلة جرائمه لارا اختار ضحاياه عمدا، ما كانت صدفة. الشرطة جابت قيس حتى يناشد دين لارا للحصول على اعتراف أوضح. أخيرا لارا انهار واعترف بالرعب اللي بداخله، الرغبة بالقتل. لارا قرأ رسالة الاعتذار اللي كتبها. بساعات الصباح الأولى من يوم 24 تموز كاي سوير ابتعدت عن الشقة اللي تشاركها ويا حبيبها. صادفت سيارة لارا الCUV الأمنية الخاصة بالجامعة اللي كان مكتوب عليها للسلامة العامة بمدينة هادئة مثل بيني. ما كانت راح تخاف تصعد بسيارة مكتوب عليها، خصوصا انه هي امن جامعي. كانت توحي بالامان والثقة. من غير المعروف ليش صعدت، هل كانت محتاجة توصيل المكان لو مجرد فرصة للتهدئة؟ بس كان هذا اخر قرار مأساوي راح تتخذه بحياتها. بداخل السيارة لارا عرض عليها مبلغ من المال، من رفضت اخذ محفظتها وتليفونها. السيارة كانت الوحيدة باسطول امن الجامعة المجهزة بقفص داخلي مثل سيارة الشرطة. هي ما كانت تقدر تهرب، بدلا من ذلك كانت عاجزة من لارا خنقها حتى تفقد الوعي قبل ما يسوقها لوحده من الطرق الخلفية المظلمة الأقل استخداما اللي كان يعرفها من شغله. أماكن مهجورة بعيدة عن أعين الناس. من استيقظت مرة ثانية وحاولت بيأس تجذب الانتباه، تصيح وتصرخ بكل قوتها. ما حد كان موجود حتى يسمعها، ولا واحد. لارا خنقها مرة ثانية حتى يسكتها، هالمرة بقصد القتل. بعدين حطم صخرة براسه واعتدى عليها بجريمة شنيعة تضاف الجرائمه. معتقد انه هي ماتت. ضربها مرة ومرتين وثلاثة لحد ما قتلها، وتأكد انه راحت للأبد. بعدين غادر المكان حتى ينظف نفسه من الأدلة قبل ما يرمي جثتها بخندق مثل ما يرمي شيء مو مهم. كايلي سوير انسلبت حياته من قبل رجل استسلم لأكثر دوافع شرا. كل ما بقى هو تحقيق العدالة لقتلها. المدعين العامين واجهوا عقبة. اعتراف لارا المقلق هو حكم عليه بأنه غير مقبول بسبب سوء الفهم حول إذا كان قد عرض عليه محامي أو لا. لكن حتى بدون اعتراف، الأدلة المادية والشهود كانت من المستحيل انه ينكرها، قوية مثل الصخرة اللي استخدمها. بكانون الثاني 2018 ادوين لارا اعترف بذنبه بجريمة القتل العمد والسرقة الكبرى، وحكم عليه بالسجن المؤبد بدون افراج مشروط. بسنة 2019 حكم عليه بعقوبة سجن مؤبد ثانية لاختطاف اندريا ميز وسرقة سيارته. هو ارتكب جرائم فظيعة بدون اي سبب، مجرد رغبته سوت هيك. وبسنة 2019 اصدر المجلس التشريعي الاوريغون قانون كاي. هذا القانون اللي ناضلت عليه عائلة كاي بشجاعة كان يهدف الضمان عدم حدوث مثل هذا المصير المروع لشخص شاب، الشخص يأمن بأمن الحرم الجامعي. لارا أظهرت عدة علامات على كونه خطر، وأصحاب عمله ما سووا شيء بخصوص هذا. سمحوا إليه يستمر بقيادة السيارة اللي كان ينتحل بها صفة ضابط شرطة. قانون كاي يتضمن إنه أمن الحرم الجامعي بأوريغون لا يمكن إنه يتخطى مرة ثانية كشرطة، أو إنه شخص مثل إدوين لارا ما راح يكون بموقع ثقة يستغله من أجل القتل. وجد كايلا طلع وتحدث. كايلا كانت أول حفيدة إلي، هي مميزة جدا. وكايلا كانت محاربة، بس مثل ما قلت بذكراها هي ما كانت شايلة قوس وسهم أو توماهوك، هي كانت شايلة ابتسامة وكانت شايلة حب. وهذا هو نوع المحاربة اللي كانت عليه. أني ما يوتيوب، لهنا تكون نهاية قصتنا. لا تنسى اللايك والاشتراك أو فعل جرس التنبيهات، ونشوفكم بالقصة الجاية بخير وسلامة. What are you doing?